أنا ما بآمن بهيك شغلات. قال شوف الكف قال، يو حدا بيعرف بالغيب؟ تسلاية سعاد خانم، تسلاية، يعني مو عن حقه حقيقي. يا ست ميسان انطيني كفك اشوف لك اياه، ما رح تخسرين شيء. يا مجربي بنتسلى. خلص دلال، قومي فوزية عاوزتك. حاضر ام عصام. ايه ورجيني شلون بتشوفي الكف. هاتي اشوف. فوزية مين هي؟ هي فاطمة. بعرف فاطمة بطيخة، بس شو لفها عليكي؟ لك يا بنتي هدول الناس كذابين، الله العليم شو في من وراها. لا بقى تجيبيها لعندي. إيه سعاد خانم القصة وما فيها تسلاية وبس. بس شوفي شو قالت لي، قال نحن بده يصير عنا خدم وحشم. إيه أبو بدر بده يصير له شأن كبير بالحارة. الله يرضى عليكي، لا بقى تجيبيها لهون. ايه مثل ما بدك سعاد خانم، مثل ما بدك. روحي اعملي لها فنجان قهوة شربيها اياها وخليها تمشي. يلا لنشوف. على عيني. يو هلا انا بدي اصير مرة الي شان وقدر؟ ولا هذا الحكي بتحكي لكل الناس وانا من جملتهم؟ الله يسامحك، انا اقول لكل الناس باين من كفك حتصيري ست ستات الحارة. يا عليكي والله بتلعبي بالعقل انت. قال ست ستات الحارة قال. والله انا مو جايني نوم يا سعاد. لك تقبرني بضل بالك مشغول. رح اعمل لك ختميه ونفس ارجيله بتروق على 24 قيراط. دواك عند سعاد. يا ريت انا وين وانت وين. اخ لك بنهرب من العين بيلحقنا. والله فهماني عليك، مشغول بالك من مشروع هذا المهندس؟ قليل لك سعاد قليلة، لك هذا الزلمة ما عم يغني من راسه. شو يعني؟ يعني بده يخربوا حياة الناس، بده يخربوا حياتنا. يعني انت ما عاد يصفى لك جيران يسألوا عنك وتعرفي وجعهم ويعرفوا وجعك وتسكبي لهم يسكبوا لك هيك هيك. يعني بده ايانا فرنساوية. والله مرته مو مبين عليها هيك. ايه مو مبين عليها، بس لا تخافي لي من هدول، ما بتعرفي شو بيطلع منها، لك ما بتعرفي. لك يا سعاد، كل عمر الشام فيها جمعيات النسوان، ومن قبل الفرنساوي من ايام العثمانلي يعني كان في جمعيات النسوان، والله العظيم. يعني شو عدم عودة هلا هيك حتى يفوتوا براسنا هيك مثل عبر بخنوص. يعني عيب نصير مثلهم؟ لك مو شيء عيب وغير عيب، الله يرضى عليك سعاد، بس هدول شايفين حالهم علينا، على اولاد بلدهم شيء، يعني عاملين فرنساوية أكثر من الفرنساوية. لك مو شايفين أصلا ما لهم أصل. شو بدك تعملي؟ هذا اللي تعلموه بفرنسا وجايين ياكلوا راسنا بهالقصص. خوفتني لك ابن عمي، شو أعمل معها للمخلوقة أنا هلا؟ لا أنت لا تعملي شيء، خليكي على ما أنت، مثل ما أنت، هي شايفتك بعين شوفيها بالعينتين، خليكي هيك، بس شو ما حكت معك شو ما كانها تقلي لي، فهمت علي؟ ايه أكيد، رح أعمل لك الختمية. يلي بده يتحدى هي الحارة من قدها، في مين بيحمي الدار وبالحق يصون حدها.